قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. جزاكم الله خيرا شيخنا وأحسن إليكم. هذا سؤال ورد من مصر من أمة الله، تقول: شيخنا، ما حكم انتقاء بعض أناشيد الأطفال التي لا تحتوي على محظور شرعي من رقص وغيره من القناة المسماة بطيور الجنة وتحملها بدون إيقاع؟ وجزاكم الله خيرا. الحمد لله رب العالمين. مع هذا السؤال وقفت. الوقفة الأولى: ينبغي على الآباء العناية بالأبناء والحرص على ما ينفعهم. احرص على ما ينفعك كما ربى النبي صلى الله عليه وسلم الغلمان على هذا. أليس النبي صلى الله عليه وسلم قد نصح ابن عباس بهذا؟ بل كان النبي صلى الله عليه وسلم يفجر طاقات الصغار، وكان هؤلاء الصغار في حلق النبي صلى الله عليه وسلم، بل وفي ساحات الوغى بمجرد أن يبلغ الواحد منهم. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم لما جعل الإمرة لأسامة بن زيد رضي الله عنه حب رسول الله وابن حب رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض الغزوات، وكان ابن 17 سنة، كيف تسنى لهذا أن يقود جيشا وهو ابن 17 سنة؟ إلا لأنه نشأ من الصغر على الجدية، ونشأ من الصغر على الأمور المهمة، ونشأ من الصغر على معالي الأمور. بل إننا نعجب إذا عرفنا أن النبي صلى الله عليه وسلم في محنة عائشة رضي الله عنها لما افتري عليها أن ممن استشارهم النبي صلى الله عليه وسلم أسامة بن زيد، وكان وقتها ابن 12 عاما، استشاره النبي وله 12 عاما. وما هذا إلا لأنه بلغ مبلغا عظيما من العقل والتدبر والرجولة. فهكذا ينبغي أن نفعل مع الصغار، وأن ننشئ الصغار من الصغر لا على كرتون وأناشيد وما أدري إيه وإيه حتى ينشأ الجيل جيلا هشا. وربما استغنى بهذه الأناشيد عن كتاب الله وعن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. بل بعض الآباء يعتبر أن تنشئة الأبناء على حفظ القرآن وتعلم العلم الشرعي ومعرفة السنة من الصغر بما يناسب الأولاد قد يعتبر هذا من التشدد ومن الغلو. ونحن نعلم أنه ما جاء ولن يجيء جيل كجيل الصحابة رضوان الله عليهم. لقد كان الواحد يحرص أشد الحرص على أنه يوم أن يولد له ولد يأتي به إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليحنكه رسول الله وليدعو له رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك راوية الإسلام، راوية من رواة الإسلام، حملته أمه إلى النبي صلى الله عليه وسلم وما زال غلاما، وقالت: هذا أنس، خذوا يخدمك يا رسول الله وادعوا الله عز وجل له. أم سليم رضي الله عنها. فلقد كانوا يحرصون على هذا، على تعليم الأبناء. من الذي عرف مثل المسلم كمثل شجرة يسقط ورقها؟ أليس أصغر من كان في المجلس وهو ابن عمر رضي الله عنهما؟ من الذي بات في حجرة رسول الله ليلة ميمونة ليتعلم هدي رسول الله ليلا؟ أليس ابن عباس رضي الله عنه؟ من الذي وضع الماء للنبي لما خرج فوجد ماء موضوعا فدعا؟ لما علم أنه ابن عباس قال: اللهم علمه الكتاب. أليس ابن عباس رضي الله عن الجميع؟ أليست عائشة بنت 9 سنين تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم فكانت أحب الناس إليه؟ لما سئل النبي: من أحب الناس إليك؟ قال: عائشة، بهذا نربي أولادنا. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: مروهم بالمعروف ونهوهم عن المنكر حتى لا يكونوا نار جهنم يوم القيامة، أو كما قال رحمه الله تعالى. وكما جاء في الصحيح من حديث عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فلا بأس مع كل هذا أن نفتح أمام أبنائنا باب اللهو الهادف، باب المداعبة الهادفة. لا بأس بهذا بشرط أن يكون هناك محظور شرعي في هذا الباب. لكن لا بد مع هذا كله أن ننشئ أبنائنا التنشئة السليمة الصحيحة، بدلا من هذه التنشئة التي نراها في كثير من البيوت، حتى ترتب على ذلك ما ترتب من
ضياع أجيال. ما عرف واحد منهم الواجب عليه تجاه ربه، تجاه دينه، تجاه أمته، تجاه بلده. ما عرف هذا. جيل هش ينشأ على أنه ينبغي أن يتوفر له كل الحاجات دون عمل دون كذا. وأصبح قليل من الشباب الذين يعمرون المساجد والذين يعرفون دينهم إلا من رحم الله سبحانه وتعالى. لا بأس باللهو، لا بأس باللعب، لا بأس بالمرح إذا كان ذلك بالضوابط الشرعية. أما ما كان في هذا السؤال من هذه الأناشيد الموجودة في هذه القناة بالذات، فإن العلماء قد حذروا من هذه، لأن هذه الأناشيد دخلها من الموسيقى ما دخلها، وكذلك جعلوا لها المؤثرات التي أخذت أحكام الموسيقى كذلك، فضلا عن اسمها الذي أنكره العلماء وهو أنه طيور الجنة. فإن مذهب أهل السنة والجماعة أنه لا ينبغي أن يشهد لأحد أنه من أهل الجنة، فضلا عما فيها من الشركيات، مثل هذه الأنشودة المشهورة يا طيبة يا طيبة، ثم قالت في طيبة بأنها دواء العليل أو غير ذلك مما جاء في القصيدة، وهذا من الشرك. فإن البلد والمكان والقطر لا يشفي عليلا أبدا، وإن الأرض لا تقدس أحدا. ولو جلسنا نخرج المخالفات التي في هذه القناة فسوف يطول بنا المقام، ولا نرى شيئا من هذه الأناشيد إلا على الوجه الذي جاءت به السنة، مثلما أنشدت جاريات صغيرات بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم في يوم عيد. والمراد بالإنشاد هو ذكر هذه الكلمات على طريقة العرب في إلقاء الشعر، وليست الأناشيد التي تكون على إيقاعات الموسيقى، بل ربما بعض الأناشيد يخلونها من كلماتها الماجنة الفاسقة ويضعون كلمات أخرى. ما ينبغي أن يتربى أبناؤنا على هذه الخلاعة. وربما أدى هذه الأناشيد بنات بالغات أو قاربن البلوغ مما يحصل بذلك فتنة، وربما أتوا أيضا بمردان وغير ذلك. فالشاهد من هذا وحاصل هذا الأمر لنربي أبناءنا على هذه الجدية ومعرفة دينهم ومعرفة ما ينفعهم، مع إعطاء اللهو البريء وإعطاء اللعب البريء الذي يكون هادفا. ولهذا جاء الأمر بتعليم الأولاد السباحة وركوب الأولاد للخيل وغير ذلك. فإذا كان هناك نظير مثل هذه الأشياء مما ينتفع به الولد ومما يحصل به أيضا ترويح عنه، هذا لا بأس به ولا حرج، والله تعالى أعلى وأعلم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.